صباح الخير عليكم، السلام عليكم، واش حوالكم؟ نتمنى كامل تكونوا ملاح والصحة لاباس. Donc la dernière fois بارطاجيت معكم la vidéo اللي درت فيه التحضيرات تاع الطلبيه، وحبيت نبدا نشارك معكم في la recette تاع المقروط. على بالي راهو العيد قرب، donc sûrement que كاين بزاف اللي راهم يحوسوا على la recette تاع المقروط. حبيت نشارك معكم هذه الوصفة اللي ناجحة 100%، même للمبتدئات، حبه ما تتفتت لكم. Donc نروحو directement للوصفه. جبت هنا درت قيس 100 حبه، كما قلت لكم في la vidéo السابقة درت 120 حبه، mais هنا درت 100 حبه بسستها وحدها و20 حبه بسستها وحدها. Donc ندير 3 كيلات un peu bombés، ماشي بزاف، 3 كيلات تاع سميد، l'équivalent تاع 3 كيلو ونص ولا 3 كيلو وشوية هكاك تاع سميد المتوسط. راني خليت لكم l'emballage باش تشوفوا. ونزيد مغرفه تاع الملح، نخلط و هذا مكان. ندير un trou سمن كنت ذوبته، ندير كيلا غير ربع تاع السمن ذايب وبارد ونفيضها بالزيت. هنا برك زدت شوية تاع السمن parce que كان مازال شوية سخون، donc زدت له هكذا شوية تاع سمن بارد هكا باش نعدل الحرارة. ونبدا نبسس. السر تاع المقروط الاول راهو كي تبسوه، bon bien sûr السميد لازم يكون مليح، وتاني كي تبسوه لازم يتبسس très très bien، لازم كامل الحبات تاع السميد يتغلفوا بسمن هكا باش يجيكم مبسس ويعني ياخذ حقه تاع السمن. Donc اختاروا نوعية مليحة، تقدروا تخدموا بسميد الخشن، انا هنا خدمت بالمتوسط parce que ما لقيتش هذاك سميد الخشن. وهذا مكان نخليه يبات ليلة كاملة، انا غطيته وخليته يبات. وغد من داك حضرت الحشو اللي فيه الغرس، فورت الغرس، نقيته، نحيت له كامل هذوك نقاطي ولا je sais pas، هذوك c'est comme des pierres اللي يجو فيه normalement، العلف اللي فيه ولا en tout cas. نقيتو حتى ولا lisse، زدت له شوية جلجلان، شوية سمن وشوية تاع القرفه، دلكتو شويه، عجنتو وشكلت les boudins. هنا عاودت جبت هذاك السميد اللي كنت بسستو la veille، نقسمو هكا باش يسهل لي الخدمة. نجيب شوية تاع المزهر، يعني حوالي نص كاس، ونبدا نبسس به هذيك la partie اللي نحيتها، نبسس غير شوية ومن بعد نجيب une petite quantité نكمل نبسسها، enfin نكمل نطمها بالمزهر. لازم نطموه برك، ما نعجنوهش هكا باش sinon راح ما يجيش مليح. نطموه ونقعدو نشكلو في الحربوش حتى يولي ما يتشققش باش نبداو نعمرو في الحشو. لو كان تديروا الحشو الغرس تاعكم à l'intérieur هو مازالو يتشقق، ما راحش يحكم وراح يتفتت لكم في المقله. Donc لازم تقعدوا تشكلوا في هذاك الحربوش وتعبزوا عليه حتى يولي يتماسك. تقدروا même كي تشكلوا الحربوش، هنا سرعت الفيديو malheureusement ما لقيتش une autre vidéo، mais سمعوني. Donc كي تبداو تشكلوا في هذاك الحربوش، تقدروا تشكلوا حربوش ومن بعد تطبقوه، vous le pliez en deux ولا en trois وتعاودوا تحلوا الحربوش، l'essentiel ما تعجنوش. Voilà، نشكلهم ونحطهم في سليلات. وتاني le deuxième secret c'est que لازم يدي حقه تاع المزهر، لازم ما يكونش يتشقق كي تحطوا له la farce. وتاني كي تقلوه ديروا كيما راني ندير، الزيت تكون سخونة، جيبوا سليله تاعكم، حطوه ونحوه، حطوه ونحوه environ 3 fois هكا باش ما ديرولوش un choc. Donc يبدا يسخن بالعقل باش من بعد تحطوه complètement في الزيت. Donc تجيبوا سليله تاعكم، حطوها في الزيت، نحوها، حطوها ونحوها environ 3 fois باش تعاودوا تحطوا définitivement السليله تاعكم. ونخليها طيب. Entre-temps راني نوجد le deuxième tour et ainsi de suite، نكمل غير هكاك. انا عندي زوج سليلات، donc كما قلت لكم في الفيديو السابق عندي زوج سليلات، donc j'alterne entre les deux. Donc قسمه هذيك الاولى راهي طيب، انا راني نوجد في الثانية، غير نحي la première نحط la deuxième طيب. نسقم très bien، يعني mais vraiment c'est quelque chose de très facile. انا ما نكذبش عليكم، كنت نخاف المقروط. كنت ندير plusieurs sortes de gâteaux كامل، بصح المقروط كنت نخافو، mais finalement ما فيها والو، شغل c'est quelque chose de très très simple، de très très facile. ولازم كي تقطعوا المقروط تاعكم تسقموه soit ب coupe-pâte soit تدوروه هكا. انا نسقمو ب coupe-pâte هكا باش يجيني الشكل تاعو مليح وشغل، parce que كي تقطعوه بالسكين يجي مفتت في الاطراف، donc نحاول نعبز عليه بال coupe-pâte برك باش يولي lisse. غير نحيه من النار نحطو directement في عسيله تكون باردة وما زدت لها والو، نحيهم هما هكاك سخونين، نقطرهم برك شوية قسمه، نحط السليله الثانية نديرهم directement في العسل. d'ailleurs شوفوا راهم سخونين، tellement سخونين ما قدرتش نرفدهم بيدي، راني نرفدهم difficilement. نحطهم في عسل كيما قلت لكم يكون بارد وما عنده والو، شغل ما زدتلو والو، عمرته من la boîte directement لهنايا. نخليه يتعسل le temps لي le deuxième tour يطيب. نحي هذاك le deuxième tour، نحي هذا من العسل، نحط هذاك le deuxième tour في العسل. j'espère vraiment نكون فهمتكم، parce que vraiment ما صورتش à la seconde، ما صورتش كامل les détails، mais شغل اذا كاش واحد عنده des questions، اذا كاش واحد ما فهمش كاش حاجة يخلي لي برك في التعليق وانا راني ن répondi عليكم، y a pas de souci. donc نحيه من العسيله ونحط le deuxième tour. الغرس تاعكم زيدوا له السمن كي تفوروه، زيدوا له مغرفه تاع سمن وعجنوه، ما تزيدوا له حليب ما والو. كاينين بزاف يزيدوا له الحليب، non، تزيدوا له شوية تاع سمن، مغرفه تاع سمن، شوية تاع الجلجلان اختياري، وشوية تاع القرفه كيف كيف اختياري، تقدروا ما تزيدوش هذوما الزوج، وتعجنوه هكا شوية حوالي 3 دقائق برك يولي طري entre vos mains، وخلاص تشكلوا le boudin تاعكم وتعمروه. واللي حابين vraiment خدمة متقونه باش يجيكم الحشو سوا سوا مع la pâte، ديروا كل 400 غرام تاع السميد تزيدوا له 100 غرام تاع الحشو. شغل un boudin تاع 400 غرام تاع المقروط تحطوا له un boudin تاع 100 غرام تاع الحشو، هكا باش يجيكم سوا سوا. وهذا ما كان، هذا واش فيه المقروط. يعني c'est vraiment un gâteau très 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 simple، ما فيه والو، برك لازم تفيقوا له كي تحطوا الماء المزهر. انا كيما قلت لكم نحط المزهر برك، ما نخلطش الماء والمزهر، تعطوا له حقه تاع المزهر. هذا ما كان. شوفوا هذوما هذوك les chutes اللي بقاو، parce que درت une commande، و bien sûr الحبات الشابين نديرهم في la commande، والحبات اللي ماشي شابين و les chutes نخليهم للدار، هذا واش ياكلوا. نتمنى تكون الوصفة نالت اعجابكم، ما تنساوش تخلوا لي رايكم في التعليقات. اذا عندكم اي سؤال n'hésitez pas à me le laisser en commentaire، ونقول لكم الى الملتقى ان شاء الله في فيديو اخر. مع السلامه.